سلام سلام البنات، ان شاء الله la vidéo تاع اليوم يلقاكم بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. كما العادة نبداو la vidéo تاعنا بالصلاة على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. كما راكم تشوفوا صبيحة اليوم الجمعة. صراحة هاد la vidéo طلقتو شوية retard، mais هنا كانت الجمعة le 28 افريل. كان retard شوية parce que كان vraiment عندي شغالات بزاف، والله ما قاتيه البنات باش ن partager لكم هاد la vidéo. en tous les cas راكم تعرفوا ال week-end. صبحت هنايا، صبحت مع صباح ربي مع قهوة كحلة الله الله. بعد ما نوض ودرت دوش، عندي كل جمعه الصباح ندير دوش. خرجت من la douche هكاك ب sortie de bain، ريحت في فراشي، شربت القهوة تاعي مع الحبيبة تاع الغريبيه. كيما راكم تشوفوا، شوفوا كيفاش جات هذه تاع العيد يا البنات، جات بسم الله ما شاء الله. شوفوا malgré ça fait une semaine هكذاك مازالت هي هي، نفس القوام نفس التبساس، مرمل خفيف وبنين. voilà حبيبتي، انا صبحت كيما قلت لكم هكذايا، ومن بعد نوض بدلت حوايجي، ومن بعد فتحت التواقي، خرجت الفراش يتسمشوا الله الله. كان واحد الهوا واحد ال courant d'air الله يبارك. بديت هنايا نحيت الطوابل، مسحت la poussière، ça fait une semaine من العيد هذا كيما درت ال ménage ما زدتش قلبت الصالون هذاك. وليت رفدت الحالة، كان نحيت الزرابه حطيتهم في الصور، مسحت الغبرة، مسحت la bibliothèque، الطابله هذيك نحيت لها الزجاج. حطيت انا الحوايج في ال machine يدوروا، وماما هنايا ربي يحفظها ويطول لي في عمرها ان شاء الله كانت تنقي لي في الدجاجة، كانت جابها لنا بابا باش نديروها للفطور. وقشرت انايا الخضرة au même temps ماما تنقي في الدجاج، انا نقشر في الخضرة. راح ندير لهم الطعام بالخضره. Ça fait longtemps ما كليناش، تامنوا ولا غير ça fait longtemps، ça fait عندها قبل رمضان هكاك ملي درتو ما زدتش درتو. voilà تكلت على ربي. انايا شديت هذوك الحبيبات نتاع البصل، بديت نقطعهم هكذايا رقاق. شريت انا البصل هذا طويل تاع الريش. واش نقول لكم، الجهة التحتانيه هذيك اللي خشينه هكذاك كبيرة حطيتها في ال mixeur باش نرحيها على الطعام، وهذاك الفوقاني تاعو رققته بزاف بزاف، راح ندير به تحميره تاع الدجاج العشاء. كيما راكم تشوفوا هكذا même الخضرة كنت نقيتها غسلتها مليح وحطيتها في الماء هكذا رققته مليح، يعني ما درتش هاد la quantité complète، قسمته على نص، نص درته في ال mixeur وهذاك اللي قطعته رقيق تاني رميته معاها، ونص قلت لكم حندير به التحميره تاع الدجاج. هنايا شوية برك نتاع اللفت هذاك اللي كان طويل من الفوق باش gardيت هذوك الحبات هكاك شابين في ال moyen، زدت mixيتهم مع البصل. تعرفوني انا المرقه البيضاء نحبها بزاف مع اللفت، يكون مرابي يمد لها واحد الحلاوة واحد البنه بزاف هايلة. حطيت هذاك البصل اللي يتقلى مع الدجاج في شوية زيت هكذا على بركة الله، او قطعت هذيك الخضرة وجدتها. رميت الزروديه هي الاولى parce que دائما الزروديه اللي تشد الطياب، شغل ماشي كيما القرعة واللفت والبطاطا يطيحوا تمتم، هي تشد الطياب. رميت هنا شوية برك نتاع الفلفل الكحل والعود نتاع القرفه، ما درتش كاع la poudre، حبيتها تكون لي بيضة. دفقت لها الماء وخليتها تغلي. entre-temps انايا هنا راني نغسل في الطعام. هنايا البنات كنت نتسابق مع الوقت قبل ما يقطعوا الماء، parce que حنايا هنا في عين النعجه الماء demi-journée، دائما حكاية الماء هذه تاع la demi-journée هذه ما حبتش تحبس. donc كنت حابة نكمل الطعام، نغسلو نطيبو نكملو كاع يتيك في الماء، يعني كي يكون العين. قطرت هذاك الطعام مليح كيما شفتوني بالصفايه هذيك، درت له الملح وخليته يتشرب. le temps اللي الطعام تاعي هذاك راهو يتشرب لي في الماء والمرقه تاعي هذيك راهي تغلي، خياتي راهم يسيقوا. واش نقول لكم، salle de bain الدنيا ترغوين واحد التزرزيق تزرزيق ما نحكي لكمش. اختي صغيرة غسلت salle de bain اليوم، صبحت عليه تغسل فيه، وانا قلت لهم نقعد نوجد لكم الفطور وانتم راكم ناتيين مع الشغل. هنايا انايا من بعد تيك شديت هذاك الطعام بعد ما تشرب، خلطته مليح، درتو directement يتفور على بركة الله، ما درتلو لا زيت لا والو، غير هذاك الملح برك. علاش انا نحب ندير الملح في ال début باش لا كان مسوس ولا في التفويره ال deuxième نزيد له، وإلا كان مليح خلاص c'est bon هكذا ما نحوسش. من بعد تيك tellement كانت la pression تامنوا نسيت كاع ما رميتش الخضرة وليت رميتها، نحيت الكسكاس هذاك رميت له الخضرة وعاودت رجعت الطعام تاعي فور، ولا غير كنت نسيتو صدقوني. هنا بعد ما فار لي التفويره الاولى هذيك رحت نعاودو هكذا، خليته يتشرب في غردو الماء هذاك اللي عاودتو به، يعني ما رشيتش بزاف parce que علاش كي غسلتو bien وخليت هذاك الماء تاعو اللي كان فيه يتشربو، خليته حوالي نقول لكم واحد ربع ساعة هكاك يتشرب. ومن بعد هذيك رحت طليت على هذاك الدجاج لقيتو طابلي. نحيتو علاش؟ باش ما يطيحليش، ما نحبش الدجاج هذاك يطيح لي. من بعد كي تشرب لي هذاك الطعام الماء، درت له شوية برك نتاع الزيت، ومن بعد رحت نعاود له التفويره الثانيه، وكنت رميت الحميصه اللي كنت طيبتها نص طياب. déjà انا دائما نقول لكم الحميصه نطيبها نص طياب ونحطها في ال congélateur هكذا. ومن بعد درت الطعام تاعي، رميت له التفويره الثانية على بركة الله. وبرك تشوفوا واحد la panique اليوم، واحد الشغالات ما حبوش يخلصوا الحوايج من en plus غسلت les couettes تاعي تاع وسيم هذوك الخشان، parce que شوفوا الحال بدا يسخن، donc ماشي تاع هذوك، جبت les couettes تاع demi-saison تاع الربيع الرقاق. après من بعد نوريه لكم هذوك les couettes الخشان اللي كنت نغطي بهم، نحيتهم parce que vraiment سخانه في الليل لا تطاق. صافي قلت لكم كانت الحالة مرمده مسكينه، ماما رايحة جاية، هذيك تلصق لي، هذه تنشر لي، هذه راهي تقطر الرفتي من اعلى بالكم. شبعنا ضحك شبعنا ضحك. شديت انا هذيك المارغرين تاعي، ولا هي في الحق ماشي le margarine، كاين الطرف تاع الزبدة اللي كنت شاركته معكم درتو في العيد، قلت لكم جابها لي خويا، كان قاعد morceau صغير في الفريجيدير، كنت شديتو قطعتو des petits carreaux هكاك ورميت عليه الطعام. كيف لي تفويره deuxième دهنتو بالزبده، يعني الزبدة الحارة. زدت خليت المرقه هذيك تاعي تغلي غلي غير شوية برك تتعقد ولا. ومن بعد بديت هنايا نوجد في الفطور، شديت هذوك الطباسه تاعي وبديت نحط لهم كل واحد شحال حب ياكل. vraiment vraiment جا خفيف، جا léger، حاجة يعني كيما نقولك تزلق تزلق. علاش؟ parce que ما كثرتلوش les épices بزاف بزاف، ودرتو خفيف، يعني ماشي ما حبيتش هذيك تاع الحار والطوماطيش القروصيه هذيك، لا لا، حبيت حاجة خفيفة برك على l'estomac، حاجة léger. même يروحوا للجامع يصلي بابا واختي في الجامع، قلت لهم تروحوا خفاف اطراف، يعني يزلق لكم في الهبطه هذيك تاع الجامع. شوفوا كيما راكم تشوفوا المرقه جات بيضة، يعني ما فيهاش كاع ديك الكحوليه لا تاع القرفه لا تاع فلفل الكحل، جات بيضة وجات بزاف بزاف بنينه. اختي الصغيرة قالت لي راني نشم في ريحه العرس في دارنا. voilà زينتها لهم هكذايا بالخضره. هنايا درت كل واحد واش يحب ياكل، كاين اللي يحب ياكل سروديه برك، كاين اللي يحب ياكل قرعه والسروديه، كاين اللي يحب ياكل قرعه واللفت، جو كل واحد درت له gusto. كيما وسيم وليدي ياكل طعم وحده ما ديريلوش كاع الخضرة. عندي اختي تاكل غير السروديه وحدها، اختي الاخرى تاكل غير القرعة واللفت، انا ناكل غير اللفت والبطاطا، لا سروديه لا قرعه. voilà donc كل واحد كيفاش، يعني سقيتها لهم على حسب ال gusto تاعهم. هكذا حبيبتي افطرنا على بركة الله، ربي يدومها نعمه ان شاء الله ويحفظها من الزوال. شوفوا يعني كل واحد راني درت له gusto على عينكم يا البنات، ما تقولوش راني نحكر ولا غير كل واحد درت له على قد خاطره، يعني باش كي يشد هذاك الطبيسي يشدو بالطبع. هذا الطبسي تاع ماما، ماما تاكل كامل الخضرة ما عندهاش مشكل. voilà حبيبتي ربي يدومها نعمه ويحفظها من الزوال ان شاء الله يا ربي. ربي يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال. راحوا للجامع يصليو، ومن بعد تيك بابا قال بلي كانوا رايحين يشوفوا عمتي كانت مريضه شوية، قال لك نروح نطلع عليها، même temps ما تلاقاهاش في العيد، ما عندوش شي يدي في يدو. ايا قلت لا غنتكل على ربي وندير هنايا شوية خفاف. درت كيله ونص، يعني كاس ونص نتاع السميد، درت له الملح ومغرفه السكر وزوج مغارف خميره تاع الخبز بثلاثة كيسان ما. هادوك 3 كيسان تاع الماء اللي كنت درتهم دافيين ورايحين شوية للسخونيه مع حبيبه نتاع البيض، ضربتهم مليح ب le bras mixeur حتى ولا لي هذاك الخليط رغوي ورايح للبيض. غطيته هكا ب papier film هكذايا وخليته. رحت فرشت الصالون كيما نقول لك، دخلت هذاك الفراشين في الصباح وفرشته كدا. ومن بعد تيك جيت هنايا directement شوفوا كيفاش لقيتو خامر، طلع لي الله يبارك بسم الله ما شاء الله. زدت له هنا غير زوج مغارف زيت حتى ما كان يا البنات. علاش زوج مغارف زيت؟ باش تجي هذيك la pâte لداخل genre مفسوخه وتجي croustillante، يعني تجي خفيفة ماشي معجنه. درت لها هنايا 3 كيسان نتاع الفارينه ومن بعد تيك زدت الرابع، يعني هنايا درت كلش 4 فرينه. خلطت هكا بيدي باش نشوف القوام تاعو كيفاش، يعني لازم تحسو هكذايا بيدي après باش نحطو في ال pétrin يدور. هنايا بديت نتستي فيه، يعني حبيت نعطي لكم الكيل المضبوط تاعو. انا ما نكذبش عليكم الخفاف تاع الفرينة وحدها ما نحبوش، والله ما نحبو، نحبو هكذا مخلط بالسميد والفرينه. هنا نزيد الكاس الخامس، حب يقول كاس ونص نتاع السميد، كاس ونص نتاع السميد ب3 كيسان تاع الماء السخون. واش زدت لهم هنايا؟ زدت لهم 5، ومن بعد بديت هنايا نعاون بيدي نسلك، ومن بعد كنت نرش à peu près شوية فرينه هكذا. donc بالتقريب لحقت 5:30. voilà حبيبتي كيما راكم تشوفوا، يعني انا درتها شوية مطلوقه، درت 5 اقل من نص، يا ربي زوج مغارف تاع الماكلة برك قسمه سلكت يدي بها، هذا ما كان. من بعد تيك حطيتها في ال pétrin دور، يعني دارت لي مليح حوالي نقدر نقول لكم واحد 20 minutes هكاك وهي تدور، حتى وليت نشوف بلي العجينة كي راهي تدور من الموس هذاك راهو يرجع élastique، شغل العجينة راهي تتلاصق. تما عرفت بلي العجينة تاعي تعجنت لي بالطبع. كيما راكم تشوفوا نحيتها انا من ال pétrin وعاودت غطيتها بهذاك ال papier film اللي كنت غطيت به المرة الاولى، وعاود خليتها خمرت لي la deuxième fois. وشنو هنايا من بعد لقيتهم باللي بداو قريب يخرجوا من الجامع، donc لازم نزرب باش يروحوا. هنايا في الحبات الاولى كنت نسيي نزرب شوية، يعني vraiment ما خليتوش خمر لي بزاف. نتوما يا البنات خلوه يخمر حتى يطلع bien باش تبداو ديروا هكذا les boules. شديت plat دهنتو بالزيت وبديت نخدم des boudins هكذا صغار ونحطهم. درت الزيت هكذايا تسخن كيما راكم تشوفوا. شوفوا انا درت هنا العجينة مطلوقه شوية البنات. donc واش درت؟ شديت انايا هكذا papier cuisson قطعته مربعه صغيرة، ومن بعد حطيت فوقه هذيك الحبة تاع الخفاف وتقبتها في الوسط كيما شفتوني، ونخليها ت reposer شوية، ومن بعد نرفد به ونحط في المقله. كي نحط في المقله حبيباتي، شوفوا نعطيكم واحد l'astuce شابه بزاف تعلمتها، يعني ما عنديش بزاف واحد ما زاد معلم، بصح ما عنديش بزاف وين تعلمتها. انا contre يا البنات هذيك تاع ديري زوج مقالي زيت، تحبوا الصح انا contre عليها، شفتها بزاف في المواقع التواصل الاجتماعي، يعني بزاف اللي داروها تاع يحطوا زوج مقلات زيت، وحده فيها شوية وحده فيها بزاف، ويقلبوها على وجهه في المقله ال deuxième. انا contre هذيك، يتشرب بزاف الزيت ويجيني مزيت والله العظيم. donc وكل واحد chacun son goût. انا واش ندير؟ ندير هنايا الحبة تاع الخفاف تاعي bien sûr حطيتها في ال papier cuisson، le temps اللي طيب هذيك تكون الاخرى راهي ريحت. شوفوا كيفاش كان يخمر لي، يعني كانت واحد السخانه ما نحكي لكمش يا البنات. واش درت انايا؟ نرفد هكا بال papier cuisson، déjà راهي تخمر. انا le temps يعني نقلي في هذيك اللي راهي في papier cuisson déjà راهي بدات تخمر، بدات تطلع لي، يعني كانت تجيني خدمة vraiment سهلة. شوفوا يا البنات كي نحط الحبة تاع الخفاف تاعي في المقله نخليها واحد يا ربي يا ربي يا ربي واحد 3 minutes، بالك اكثر بالك اقل، واحد 2 minutes هكاك نخليها شوف تاخد، تحسوها بلي في les côtés c'est bon خدات وقاستها النار، باش نبدا نرمي الزيت فوقها. يعني ماشي مع نحطوها في المقله نرميو الزيت، لا لا ماشي مع تحطوها ترميو الزيت، نحطها نخليها شغل تتقلى هكذايا شوية، كي نشوفوا les côtés تاعها خلاص شدوا روحهم و c'est bon نبدا نرمي الزيت انايا. تشوفوا هدي لكم واحد شغل تتنفخ في الوسط ودير لكم واحد الفقاعات بزاف هايلين. تما اللي découvr يت بلي الخفاف تاعي يجي خفيف. هنا هاد الطريقة تاع الخفاف تاع ماما تاع زمان، ربي يحفظها ويطول في عمرها ان شاء الله. شوفوا كيفاش تنفخ لي، جا bombé، جاك شغل بالون في الوسط، الله يبارك الله يبارك، جاني خفيف. هاد الطريقة ماما كانت زمان دير هكا، ما كانتش تفتحو في الوسط جو حبه الكيكه، كانت ديرو هكذا carrément. يعني كامل جدتنا تاع زمان كانوا هكذا يقليو الخفاف. donc درت لهم حبات. شوفوا هنا كي حطيت الحبة تاع الخفاف في المقله ما رميتش عليها الزيت، خليتها حتى شدت وشفت هذوك les côtés من الطرف تنفخوا وشدوا روحهم شوية، باش انا بديت نرمي الزيت عليها في الوسط باش تبدا تنتفخ. تما اللي vraiment راح تجيك الحبة تاع الخفاف خفيفة. انا عطيت لكم هاد l'astuce، يعني هذه وحده ما وراتها لي ولا واحد ما قالها لي، يعني عن تجربه صدقوني يا البنات. كي جربتها انا وحدي لقيت بلي حبه الخفاف كي نحطها juste directement نرمي عليها الزيت ما تجينيش كيما نخليها un bon moment. ومن بعد شوفوا هنا كيفاش يخرجوا البابل هذوك ما شاء الله. شوفوا هنا راني درت لكم صوره مقربة. شوفوا هنا ما كنتش كاع نرمي في الزيت، ومن بعد كي بديت نرمي في الزيت شوفوا هنا كي بدات تاخذ في les côtés تاعها هذيك التحميره باش بديت نرمي في الزيت. ومن بعد تيك قلبتها. شوفوا كيفاش تجي يا البنات، تجي بسم الله ما شاء الله، دير لكم واحد الفقاعات ما نحكي لكمش يا البنات. essayez هاد l'astuce، essayez هاد la recette ورجعوا لي بالخبر. والله العظيم اللي تكون ما تعرفش الخفاف ولا يجيها يابس ولا يجيها معجن، بهذه الطريقة هذه على بالي بلي راهي رايحة تنجح لك، surtout اللي ما تقدرش ترفدها كي تكون العجينة مطلوقه. انا هنا العجينة تاعي كانت مطلوقه بزاف، même l'astuce تاع papier cuisson هذيك. شوفوا هنا مانيش نرمي كامل في الزيت، شوفوا كيفاش تنفخ ليه. ومن بعد باش وليت نرميه في الزيت كي شدوا لي les côtés هذوك، بديت نشوف تحميره خفيفة في الوسط باش وليت نرميه. شوفوا كيفاش يجي هايل يا البنات، هايل. كما قلت لكم الفكرة تاع papier cuisson هذيك راح تساعدكم بزاف بزاف، يعني راح تخلي الحبة تاع الخفاف تنتفخ وتجيكم مليحة. شوفوا كيفاش جا، شوفوا يا البنات، شوفوا كيفاش جا، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. يا الحبيبات يا الغاليات، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. جا بزاف هايل. كما قلت لكم درت هنا pâte à gâteau هكذايا خفيفة تاع العيد اللي كان بقالي، ومن بعد تيك زدت لهم، يعني ما كانش عندي حاجة بزاف، قعدوا لي حبيبات هكا درت لهم شوية شوية شوية، ومن بعد درت لهم الخفاف هكذايا في papier aluminium وراحوا ربي يسهلهم ان شاء الله. صليت الظهر تاعي، درت la sieste، يعني la sieste ولا بالاحلام. ومن بعد كي نضت درت قهوة، صليت العصر، ومن بعد تكلت على ربي. هنا راح نوجد العشاء تاعي. كيما راكم تشوفوا هذوك الطريفات تاع الدجاج، انا كنت قسمت الدجاجة les côtés تاعها خبيتهم في ال congélateur، الفخاد هذوك درت بهم الطعام، والصدر قسمته كيما راكم تشوفوا هكذايا، وراح ندير به sauce blanche. رميت يعني شوية برك قسم غرف تاع الماكلة، هذا ما كان تاع البصل، هذوك الريشات اللي قعدوا لي من الفوق، مع سنينات نتاع الثوم، الكركم والزنجبيل وشوية فلفل الكحل. هذا واش درت فيها. طابت لي هذيك la sauce وتعقدت لي، يعني حتى تعقد bien. ومن بعد تيك في السنيوه هكذا اللي تدخل لل four، بديت حطيت طبقه خفيفة برك نتاع هذيك la sauce، ونقلي في البطاطا ونحط في ال moule هذاك اللي يدخل ال four. يعني كغاتا اسهل ما يكون، ساهل ساهل بالبزاف، وتقدرين ديروه في اخر لحظة. كي كملت هذيك البطاطا كامل حطيتها فوق هذيك la sauce. كان جا خويا مع وليدو حتى لقيناه دخل، قلت له واش كاين تقاسموا معنا و c'est bon، والحمد لله نتقاسموا هذيك الكاينه وخلاص، parce que خلاص كنت دايرة ال programme تاعي بلي هذا هو العشاء، مش راح نزيد، والحمد لله ربي يدومها نعمه. كيما راكم تشوفوا انا كان عندي هنايا fromage blanc كنت قطعته هكذايا كامل زربعته فوق هذيك البطاطا، وكان عندي هنايا تاني الكومونبير تاني كنت قطعته وزربعته هو تاني. وهذيك la sauce اللي كانت بقات لي شوفوا كيفاش رميتها من الفوق، يعني حاجة خفيفة la sauce، ماشي vraiment نقول لكم زعما la sauce quantité كبيرة لازم تتشربها البطاطا، لا لا، غير تتشرب هذيك التتبيله برك نتاع الثوم. هذا ما كان. شديت هذاك الدجاج تاعي كيما راكم تشوفوا، يعني حاولت كل morceau كبير نحي منه هكذايا فتيتات فتيتات باش نكون morceau ات يكفونا العشاء، ولا غير كيما كان الحال، ولا غير تقسمناها للطابله هذاك، والحمد لله ربي يدومها نعمه. زدت شديت ال fromage râpé اللي كان عندي رابيتو هكايا من الفوق، من بعد رميتو في ال four باش يتغاتينا، يعني كل حاجة راهي طايبه، juste برك يتغاتينا ويذوب لي هذاك الفرماج مع الكومونبير اللي رايح يمد لها بنه بزاف بزاف هايلة. voilà حبيبتي، من بعد هنايا رحنا نوجدوا العشاء على بركة الله. يعني هنا كانت واحد نقول لكم 8:30 هكذاك وجدنا العشاء. voilà كل واحد حطيت له la part تاعو، وهذيك la sauce تاعو هذيك اللي من تحت تاع الثوم يا البنات شحال كانت بنينه، شحال كانت بنينه بزاف هايلة. déjà هاد الكراتا هذا اللي موالفه نديرو معشوق بابا كيما نقولوا، يموت عليه بابا. chaque fois كي نقول له كراتان تاع بطاطا يقول لك ديري لي هذاك اللي بال fromage، parce que بزاف بزاف بنين ويحبو، يحب هذيك التتبيله تاع الثوم هذيك اللي في الدجاج، بابا يحبها يموت عليها. donc هذا هو كيما نقول لك ال plat المفضل اللي préféré بابا كي نديروه. voilà حبيبتي، شهيتكم في الجنة. و la surprise اللي ما كنتش انا على بالي بها، c'est mon anniversaire. la journée هذه تاع الجمعة اللي كانت فيها la panique والشغل بزاف، هي البنات كانت l'anniversaire تاعي وشقيت هذاك الشقا كاع، يعني ما كان لا تقلاش لا والو، انا ماشي تاع تقلاش، mais وسيم حبيبي ربي يحفظه لي ان شاء الله ويفرحني به ويفرحوا بيا. دار لي l'anniversaire تاعي، والله ما كنت على بالي بلي دارها لي، راح شراها بالتخبيه، ومن بعد حتى لقيتهم هكذايا في السهرة دخلوا بها. en tous les cas ربي يفرحهم ان شاء الله. تغلقت 36، ربي يكبرنا على الدين وطاعة الوالدين ان شاء الله. كانت حفلة خفيفة درناها مع مرت خويا وخويا وجارتنا اللي مقابلتنا، ربي يدوم هنانا ان شاء الله يا ربي وفرحنا. Voilà حبيباتي، هذا هو la routine تاعي تاع اليوم اللي كنت شاركته معكم. كنا درنا صباح طعام بالمرقه بيضاء، الله الله، اللي كان بزاف بنين وخفيف وشميت فيه ريحه العرس، وشاركت معكم هكذايا الخفاف او السفنج اللي مش راكم رايحين تندموه الا كان جربتوا هذه الطريقة، parce que بزاف بنينه وبزاف يجي خفيف وهايل. مع الكغاتا هدايا تاع الفنيانات تاع الساهل تاع وحده خدامه تاع وحده من دي كوتيا حبت تزرب وديرو. و la surprise هذيك الشابة اللي داروها لي في السهره، ربي يحفظكم ان شاء الله ويفرحني بكم ويشوفكم كامل في اعلى مراتب. نحبكم، سلام.